مساء الخير شباب، شلون الصحة؟ أخوكم جاسم من بلجيكا، جاسم العراقي. طبعا نفتخر من أقول أنا عراقي. اليوم فرحان، كلش فرحان، كلش فرحان لأن شفت شغلة فرحتني صدق هواية، وسمعت خبر حلو أنه مصطفى القندرجي صار عليه حكم إعدام غيابي. okay، وطبعا ذاك اليوم هو مسوي فيديو شفته قاعد يحكي على الشعب العراقي، وهاي شغلاته الوي وسكتومونو كتتمونو ما اعرف شنو، هاي سوالف مال الزعاطيط. لك بابا استحي على نفسك، بابا استحي على نفسك، عمرك 45 سنة مال 40 سنة، وي وي وما وي وما وي واني باوروبا. بابا ترى تفهم مال اوروبا غلط، احنا باوروبا وعايشين وشايفين ونطلع ونطوب، وبلدنا عندنا اغلى من كل شيء. بس انه شنو حبيبي مصطفى القندرجي، انت من تقول اوروبا، اوروبا مو اعز من بلدك. لك هذا العراق الغالي، هذا العراق الغالي الما يتعوض بكل شيء، ترابه يسوى الدنيا كلها. شفايت لي هسه، شفايت لي هسه، اويلي ارجع هسه لبلدي ومرتاح. بس ايش عندي انا يابا؟ انا من ارجع لبلدي ارجع مواطن محترم نفسي، okay، اطب المطار بغداد على راسي الشرطة والجيش والاستخبارات وكل شيء. خوش، طبعا ها سنة وشيعه. انا من احكي، من اقول لك مصطفى القندرجي، okay، من احكي لك كلها على راسي، لان احنا شنو ما نفرق، الحمد لله واشكر، احنا شيعه بس شنو ما نفرق، ما عندنا طائفية. بس امثالك الجياف القنادر ود القنادر، خوش، امثالك اللي ما تعرفه، لا هو سني، لا هو شيعي، لا هو مسيحي، لا هو يزيدي، لا هو صائبي، كل يوم يا يوم يا لابس صليب، يوم ما اعرف شو مسوي، يوم ما اعرف شو مسوي. يا اخوي حقول لك شغله، ترى العراق بخير، العراق بخير، وخلي لك خط رجعه. وهاي بطلهن سكتمونو تتمونو ما اعرف شنو وي وتشوز، وقمت تخبط الماني وعلى ما اعرف شنو. بابا خيولن، تحياتي للشعب العراقي، واتمنى النصر ان شاء الله للجيش البطل والحشد الشعبي الابطال، واتمنى لكل اخواننا العراقيين من كل طائفة الخير والصحة ان شاء الله، يا رب يوفقكم اجمعين ان شاء الله. تحياتي، اخوكم جاسم العراقي من بلجيكا.